بنشوفها حتى في اطفالنا في كل شيء، حاجه عادي. اللي بيشيل حاجه تقيله يقول لك مثلا يا معين. يعني تملي الانسان في كل حاجه بيعملها يعني انه يستعين بالاسماء دي حاجه حلوه جدا، وانا شايف ان دي حاجه ما تلاقيهاش في الحقيقه في كل الشعوب الا الشعوب الاسلاميه. حكايه ان الانسان مرتبط بالجوهر بتاعه بالاسماء الحسنى، دي حاجه حلوه جدا. هي من ناحيه الطاقه بقى حضرتك، يعني يا ريت لو تدخل لنا مدخل الطاقه، لان الاسماء الحسنى كطاقات خلق في الكون بتشتغل هي برانا وجوانا هو شوف احنا عشان نفهمها ده مفهوم بسيط جدا. يعني الانسان تملي لما بيستعين باسم من اسماء الله الحسنى فبينقي الاسم اللي هو ايه؟ اللي هو صفته تتماشى مع الشيء اللي هو يخدم عليه. يعني اذا كان مثلا هو مريض فبيقول يا بارئ يا شافي، اذا كان يعني على حسب هو عايز يعمل ايه. فالواحد تملي بينقي الصفه المرتبطه بالعمل اللي هو يقدم عليه. فمن الناحيه دي نقدر نقول ايه؟ ان الاسماء هي اسم الشيء يشمل جواه صفات هذا الشيء، يعني وليس الصفة بس. يعني الاسم أشمل من الصفة، في جواه أحد مكوناته الصفات، مكونات الاسم. فالنهاردة نعتبر إيه؟ لو الكون ده كله فيه مؤثرات. يعني إيه مؤثرات؟ يعني الطاقة اللي في الجو دي ليها وظائف معينة، طاقات مختلفة، في طاقة نمو، في طاقة كذا، في طاقة كذا، طاقات مختلفة جدا. احنا ممكن في الفيزياء الكمية نقيس الطاقات دي كذبذبات، كسرعة ذبذبات وبس. نقول السرعة ده المجال ده السرعة مثلا اللي بتاعت كذا، ده السرعة دي مثلا بتاع اشعاعات اكس، السرعة دي بتاعت الالوان، السرعة كلها سرعات. لكن الحقيقة الطاقات الموجودة في الكون دي او الموجات الموجودة في الكون دي ليست ذات صفات كمية بس. انا عايز اقول حاجة، اذا كانت الذرة بتاعتنا في مفهومنا ببساطة كده حاجة انا بقول دي ايجابية وحاجة بتلف حواليها، احنا بنقول ايه؟ حاجة مركز داخلي كده فيها البروتون والنيوترون وحاجة بتلف حواليك كده. يعني ايه؟ في حاجة ايجابي بنقول ونقول سلبي، حاجتين ضد بعض، وفي قانون بيلففهم كده. طيب هل القانون اللي بيلففهم ده حوالين بعض من غير ما يلمسوا بعض يقدر يلففهم لو ما كانش هذا القانون فيه دراية ووعي بوجودهم وبمكانهم؟ لا طبعا مش ممكن. يبقى حتى في إدراك في الذرة، في حاجة أعلى من الذرة، في إدراك أساسي. فكل شيء في الكون أصلا في وعي وإدراك. يعني في يعني أحد الصالحين قال مرة إيه؟ أنا أرى أم النور هو الذي يرى؟ يعني النور هو اللي فيه صفة الرؤية وهو بيدخل جوايا، مخي بيتعامل معاه. فهنا هل النور الذي يرى أم أنا الذي أرى؟ يعني وده مفهوم كبير جدا، حكاية المفهوم ازاي أنا بتعامل مع الصفات دي. فنقدر نقول إيه؟ يبقى القوانين اللي موجودة بره إذا كان فيها إدراك، إذا كان الموجات اللي ماشية اللي أنا شايفها بقى الموجة دي، موجة التلفزيون اللي طالعة دي، بالمفهوم ده لازم يبقى جواها إدراك ووعي، بس إيه؟ بأسلوب شمولي أنا بتعامل معاه. يعني زي ما أنا باخد الهواء عشان أتعامل معاه في النفس، في إدراك نور له صفات الإدراك كلها، الصفات دي كلها وأنا بتعامل معاها. يبقى نور علوي، يبقى جاي من حاجة علوية، أنا مكان، يعني حكمة. يبقى لازم النور ده يشمل في الكون بتاعنا
الصفات الاسماء، فانا بتعامل معاه. يبقى نقدر نقول سؤال: اذا كان المؤثرات اللي حوالينا او الطاقه او الموجات دي حيه، هي اساس الحياه والادراك والوعي، يبقى لا يمكن ان نكتفي بوصفها باسلوب كمي ان الموجه دي طولها كذا هرتز او كذا. النوعي هنا يجي بقى الصفات. يبقى النوعي بيوصف الحاجه. يعني زي ما بقول ايه في اول حلقه انا قلت الملح، كلمه حادق او مالح ليها معنى كبير او اشمل بكتير من كلورات الصوديوم وبيتأثر. فده مفهوم. فبرضه الصفات بتبقى في الفيزياء النوعيه عمليه الصفات اشمل بكتير. احنا افتكرنا في وقت معين لما عملنا الفيزياء الكميه رمينا الفيزياء النوعيه اللي هي الحاجات القديمه اللي زي عند ابن سينا وعند الحاجات اللي فيها كلها بيتكلم على صفات الاشياء. احنا افتكرنا ان خلاص احنا تقدمنا بقى وننسى الكلام ده. يبقى هنا الانسان لازم يبص لاسماء الله الحسنى دي كأن دي القوانين، يعني كل اسم قانون كوني، تجلي إلهي وقانون كوني من الذات المنزهة داخل الزمان والمكان. ودي القوانين اللي كل شيء يسري بيها، كل شيء يسري بيها. طيب إذا كان أنا عشان أتنفس الرئة بتاعتي بتاخد أكسجين اللي هو موجود بره، طب أنا عشان أعيش القوانين اللي جوايا دي هجيبها منين؟ هجيبها من بره. يبقى الإنسان عايش كيانه ووظائفه جوه هي هذه القوانين الإلهية، هذه القوانين الإلهية. طب إذا كانت القوانين دي هي القوانين اللي معيشانا هي كياننا، لما بيكون تسميات علمية للأشياء غير لما تبقى صفات جاية من القرآن الكريم. القرآن الكريم شيء منزه جاي من يعني مناطق روحية علوية من الله سبحانه وتعالى بحكمة معينة. حكمة يعني توازن يعني شفاء. احنا كنا لسه بنقول طب ايه الحاجة اللي ممكن تؤدي الى الشفاء، شفاء الفرد وشفاء المجتمع؟ ما هو مش ممكن الحاجة دي تيجي من جواه، لا طبعا لازم تيجي من حاجة خارج الزمان والمكان ده. طب انا عندي ايه الحاجات اللي متاحة ليا من خارج الزمان والمكان؟ يعني امسكها كده علميا، ايه ادور على حاجة متاحة ليا. ايه اللي متاح ليا؟ طب انا عندي هذا الكتاب المنزل اللي جاي، وبعدين يمكن التنظيم ده بيبان، ما هو في الشفاء بيبان ادخال التوازن في الجسم. فاحنا مثلا بالاجهزة التشخيصية اللي بنستعملها بنيجي نقول ايه هنا في رسومات بتوري ماسكها بالمقلوب، مش كده قدام الكاميرا كده صح؟ ما انا من هنا ببقى شايفها بالاتجاه الثاني. فهنا بنبص نلاقي في الفوقانيه دي الانسان ده هاله، لكن هي مش هاله لونيه الهاله الروحيه اللي احنا فاكرينها، لا ده في رسومات بيانيه هنا بتوري كل عضو من اعضاء جسم الانسان الرسم البياني بتاعه ايه، وبعدين هنا بيحولوها الى الوان. فهذه هاله تشخيصيه لجسم الانسان، يعني ده جهاز طبي اصلا. بنبص نلاقي ان احنا لما بنقرا القران مره واحده بيتغير كياننا. يعني نبص نلاقي هنا الخطوط اللي هنا اللي غير منتظمه الناحيه دي، نبص نلاقيها بتبتدي تنتظم كلها. فنبص نلاقي وظائف الجسم بتبتدي تنتظم. لما بتنتظم وظائف الجسم هنا اللون بيتغير. فهنا بنوري ان الشفاء اللي جاي من قراءة القرآن مش ممكن هنا اوري حاجة شمولية، انا بوري تأثير الشفاء على وظائف الجسم، لكن مش ممكن ده ما بيوريش بقى الحاجات التانية اللي اعلى، ده لا يمكن اجهزة زي توريها. طب القرآن عامة فيه شفاء معروف ان فيه تخصيص لبعض، لان في ايات بتبقى يعني الواحد بيستعين بيها في حالات معينه اكتر من ايات تانية. يعني مثلا ايه زمان لما كانوا بيرقوا كانوا يمكن
يستعينوا بالفتحة، فتحة الكتاب. لما بيكون في مثلا حسد أو سحر كده فبالمعوذتين. يعني بيبقى في تملي آيات يمكن يعني الإنسان بيستعين بيها في حالات معينة، زي ما في حياتنا الدرجة على طول بنستعين بالأسماء عامة. فبرضه احنا قلنا ايه، طيب ما نشوف هل في علاقة بين الأسماء ومعناها وصفاتها بوظائف الجسم من جوه؟ ما هي كل وظيفة لازم لها صفة، والصفة دي ممكن نبص نلاقي ان في أسماء قريبة من هذه الصفة فيبقى تأثيرها زيادة. يعني فاهمين القياسات، الحاجات اللي مثلا الغريبة اللي طلعت لنا اللي توري العلاقة دي، ان مثلا في مضغة في القلب، اللي هو الحديث النبوي الشريف ان في مضغة في القلب اذا صلحت صلح البدن كله. المضغة اللي في القلب دي اللي هي الغدة اللي بتدي للقلب اللي زي ما نقول ايه الدقة بتاعته. طيب لما بتختل دي، اسم الحسيب من الاسماء اللي تدخل التوازن فيها بسرعه جدا، سريع جدا. طب ما نشوف العلاقه، ما هو المعنى فيه اهو. فهنا الانسان زي ما بيستعين بمعنى اسماء الله الحسنى في حياته، فممكن يستعين بها برضه في وظائف جسمه اذا عرف صفه الوظيفه وصفه الاسم اللي يلائم الوظيفه دي. احنا يمكن عملنا تجارب كتير جدا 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 وبصينا لقينا ان في اسماء في بعض الوظائف اقوى من اسماء. هو ده الاسلوب المداخل اللي الانسان يبص لها، بس لازم نعرف ايه، اذا استعان الانسان باسماء الله الحسنى لازم انه يراعي قدسيه هذه الاسماء، وده مهم جدا. الناس ما تغلطش هنا، لازم قدسيه هذه الاسماء الواحد يراعي هذه القدسيه. وان شاء الله نتقابل في حلقات أخرى.